السلام عليكم خوتي ومرحبا بكم في حلقة جديدة ودائما جديد خاوتي، ورانا في قناة جديدة. سما اللي ما راهش يشوف هذه القناة نتاعنا فماذا بان يتابونا هنا القناة l'officielle اللي موالفين نحطوا فيها les vidéos خاوتي، فيها سترايكات و يعني راه تحذف بين وبين، بين انها تحذف وبين ان تبقى. سما نسبه الحظوظ راه اقل من 10% خاوتي. ما عليكم الا تدعمونا في هذه القناة، ورانا هنا سما دائما الجديد ان شاء الله، وغادي نبداو هنا رحله جديدة رفقتكم. صلاح وفاتي راه كاينه الحلقة الاولى في la chaîne، غادي ان شاء الله نكملوا هذه السلسلة كاملة في هذه القناة. Let's go. كوميدي تاعنا طاليس وفاتي. يا فتاح يا رزاق يا مسهل الارزاق، الله يجيب شي كسيده ما فيها ما يتجمع. خويا بسم الله عليك خويا، الله يجازيك بخير، واش ممكن تطلع معايا l'ambulance حيت ما جناش البياص؟ الله يعافيك لكم اخويا، خدمتكم صعيبة ماشي مشكل، نتعاون معاك اخويا. غير شوية عندك نفصل. الله سمح لينا اخويا، الله يحفظك. عافاك اخويا، واش ما عندكمش الاكسجين؟ كنحس براسي مخنوق. والله ما خبينا عليك، حنا غنتحركوا نخليو البيبان محلولين والغربي محرك. الله الغربي محرك وبنادم جالس الهو يضربك برا. معلم على شي غادي يجي تشاري شوفوني وحنا معاك، غادي نلوحكم في اليوتيوب. لا والو، حنا في الزبل، حنا في طريقك معلم. حتى انتم غادي نلوحها، يلا تلاحوا. هو ما تلاحوش، تهضروا مع السيد رعيان. هذا شكون الدقة المراكشيه؟ واخو واش حنا غنبقاو غاديين في طريق كاملة ثاقلين؟ قال انا ما تهضروش باش ما نبرزطوش، انت اللي مريض. برزطوه. ما طلبتش على الموجود، انا اش هو هذا الشيء؟ قال لك بدقة، عطينا دقه وغادي تجي دقه دقه ويلا بغيتي. Cortège direct للمقبره. راني فهمتك اختي ناجيه، الله يحسن العوان، عاوتاني حتى واحد ما لقاها كيبغاها، ولكن والله ما خبيت عليك الدرهم. والدرهم راه في دارو ناعس، خلي عليك السيد في الثقار. ولكن الدرهم راه كان ماشي انا ماشي مع الثقار. وخلي عليك الثقار في الناس وعطيني فلوس النفقة. واش انت خدام وما عندكش؟ وي راني خدام، ها هو اللي خدام فيا اللي ما خداماش. وانا ماشي شغلي، دبر لي محاينك وتصرف. نتصرف واش انا دولار ناجيه؟ والوالد واش هذا الاسلوب اصاحبي؟ صافي طلقتي الوالدة، عطيها باش تنفق عليا. ها انت، ها la police جات. شكون اللي غادي بينا l'ambulance؟ وشكون غيكون من غير داك الصقع ديال صلاح؟ ايوا راه ديال الفلوس قبل ما نصيفطك تركب معاه. والله ما كرهتها ودي ناجيه، انا ما عمرني ما ركبت في l'ambulance. وانا بنادم بعقلو ومولا وليداتو هارب ليه العفو. ايوا انا غنمشي، ولكن راه je reviens في اي لحظة. ها المحكمة. وجوغو الوقت اللي بغيتي ودي ناجيه، المحل راه محلك. حتى هاد نويجيه واخا قبيحة راه ظريفة الصراحة. هو اللي لا ما تبقاش نتا كيما خرجتي لي على رزقي، بغيت ندعي عليك داكشي اللي غندعي لك بيه راه فيك. يا لا لا ويا لا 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 شو خلاها؟ مشاو الدقيقيه اخونا، واحد الدقيقيه مشاو وانا بقيت، ما عرفتينيش علاش بقيت. انت من لاحتك عليا القدرة، انا ما كنعرفكش انت كاع، قال لي نعرفك علاش بقيتي. ودابا ملي بقيت فين غنبقى؟ غتبقى فيا. ما عرفتيش دير، بقى حدايا تسمع رجعوا وعاوني نسد في هاد السلعة باش نعاود نيت دير الانفتاح. الانفتاح وبالنسبة للمعلم اللي درتي هاد الانفتاح، ما شحال يدخل لك هاد ال projet في النهار؟ كتبان لي انت اللي بديتي كتدخل معايا طول وعرض في هاد النهار، ولا دخلت معاك طول وعرض شحال يجيني تربح؟ غادي تجيك في صحتك الا ما بغيتيش تحشم. مزيانه مزيانه، وسط في السلعة. رد بالك من العكر وحدي من النحسه. هزي الشوط. كاين الشطوله الدورة الدموية، رايح تودنا بليبره. كاين الشطوله الدورة الدموية بلا. مريض اخويا، مريض يا حسرة، كيفاش راح يصدق بلي راك مريض؟ انت في الدقة المراكشيه. ولا صوت بلون. صوت بلون. دابا القسم الولادات. يا حسرة، هذا راه حامل هذا والله ما شفت هذا تاع الولادات. واخويا راه طيحتوا علينا الضيم. دابا هي حدث السيدة مريض شوية، قلنا نديروا ليه شي حاجة تكون حزينة. نشطوه شوية. لهيتونا على الشيطان، الناس راه مرض وغتزيدوا تمرضوهم، راه اصحاب العظام والمفاصيل. عيسى ويجيب الله التيسير، ما تسمع مفاصل ولا مواصيل. يلا هاي قسم الولادات. يا الطبيب اللي خيساويني يا حسرة، اللي غيولدني يا حسرة، سيروا خليه لك بحالك ماشي بيه. يا الطبيب اللي خيساويني يا حسرة، غير الحضرة. النشاط مع الدقة المراكشيه. راه ما صحاش واخويا، راه ما صحة راه ما خاطر، حنا ناشطين. بغيتي تنشط معنا مرحبا بك، ما بغيتيش تنشط معنا دبر راسك. ها هو اللي. الراجل يلاه كان غيدير القفله. كمل اخويا. يا ولي عندك يلا فرتكوا علينا الجوقه ودوروا البوق لجيت الساق. صلاح دور الجوق. صراحة راه مضبب. ولد بنيه رشيد رفيق. رشيد رفيق. للاسف ما كنشوف والو. ما كنشوف. السيد دخل في غيبوبة. لا سيدي ما دخلش في غيبوبة، الكذوب على الله حرام. السيد دخل في حيط. بسبب الحيط دخل في غيبوبة. قولوا لي كيفاش حتى دخل في الحيط؟ ايوا سيدي الطبيب اش غنقول لك، السيد جا صح سلام من الحمام، حطيت ليه الصينية ديال اتاي. ما انا باغا نصايب ليه واحد الطريح ديال المسمن، انا نفرح به. المسمن ما خاويش معمر، ما عقلتش باش معمر، ولكن ما عمرش هو المرة بحال داك المسمن اللي معمر. كلا شبع، ناض بغى يلبس صندالتو حاشاك. ايوا ما ردش ليها البال، كنجيب فصابو البلدي من الحمام. اش غنقول لك السي الطبيب، مع النوضه مع الدوخه مع الردخه. صافي نضت انا باغا نعاون ضربتي حبيبتي وقرات عيني، هزيت القصريه اللي درت فيها المسمن غادا بها باغا نحطها فوق ال potager. فين غنجي؟ ما عندك فين غتجي، الا جيتي غادي تجيبها في راسك. كيف قلت لك السي الطبيب، هزيت القصريه اللي كان فيها المسمن غادا باغا نحطها فوق ال potager، زلقت ليا من يدي طاحت جات فوق راسو نيشان. وشحال بكيت وبقات فيا القصريه ديالي اللي تهرست. وراسو؟ ويدبر راسو. وانا سيدي نضت بغيت نعاونهم حتى انا طحت، مديت يدي بغيت نشد في البلاكار، ولكن هو دغيا كيتقلق ما تيبغيش يشد فيه. طاح لي ال service ديال الماعن جا لي على راسو. هذا مسكين. مسكين. بغيت نسولكم شكون فيكم المراة نتاعو؟ انا. لا انا، وانا مرته الاولى وهذه مرته الثانية. قلت عندك السي الدكتور، انا مرته الاولى وهي مرته الثانية. وسكتي يا خطافه الرجالة. وبنادم وبني ادم راك مرئين، واش ما كتشوفوش فيا؟ واش تا الغيبوبه ما نغيبهاش في خاطري؟ صافي غيبت تجيب ورقة السماح. الله يجازيكم بخير. شكون المدام ديالو؟ فهمتي؟ حيت انا فاش كنت كندير العملية وداخل جيت الكبده وتبعو من الصرع والعروق، لقيت عنده هاد الصفار هادي، فهمتي؟ ولقيت عنده هاد ال talon حتى هو. راه كندير برومو حنا ما فراسناش. هادشي راه كان عنده لداخل. وهانتي يا اختي فاتي شوفي شحال حنا تنقلبوا على الصفاره ديال الكوكوط، قولي هي راه فيه. واحد لقاك هوية عدتي كتشيري عليه بالحاجة الصغيرة. انا والله ما كانت la pièce فايته 30 32 كيلو معلم لا نيشت عليه بها. واش انا نترزع هكاك؟ خاصكم تعرفوا واحد المسالة، باننا حنا كتفنا المجهودات ديالنا بواحد القلب مزيان. كون ما درناش دوك المجهودات كون النبض ديالو وقف. هو مزيان نيت يوقف، المهم النبض ديالو ما يريحش. واش دابا النبض ديالو عنده النفس عليه ووقف ومخرج عينيه وهو مجبد قدامكم كي الامانة. تكيسوا على السيد راه شوية حق مشى. انا غادي نعطيكم واحد 2 دقائق pas plus ما تفوتوهمش. وحاليا حتى واحد ما تخليوش معاه. شي واخا يجي يزورو يبغي يزورو ما تخليوش يزورو. اقشور زورو يا زورو. انت هي السباب، انت هي السباب اللي وصلتي، انت هي السباب، هي السباب، انت هي السباب. سمحوا لي المدام ديالي كيعجبها هذا اللون الوردي. دي الصبار دي الطابق. انت هي السباب، انت هي السباب، انت هي السباب، انت هندي. لو كان نشاط ولا الريلزات راه جاي على هندي هذا الريلزات. ها دماغ الزاوي درك تدخل في غيبوبة مليحة. كنت عارف راسي غادي نرتاح بحال هكا وكنت دخلت في الغيبوبه شحال هذا. الله ايه خويا stop فيك، فين غادي داخل؟ راه الطبيب مانع عليا الزيارة. انا هو الطبيب اللي مانع عليك الزيارة، وانت طبيب مانع عليا الزيارة انا باش ما يدخلوش عليا الناس، وداخل انت راه خصك تمنع حتى على راسك. بحالك انت ولدي هما اللي خلاوني ندم علاش ما اختاريتش الهندسة ودخلت للطب. محقني ما نقول وانا كنحس بحال شي قنطرة في صدري درتي لي عملية بسيمه. شوف اولدي، راه ماشي العيب هو انك تكون مريض، العيب هو انك تكون مريض ومطلخ. واش انا كندوي معاك على الصحة ديالك وانت كتدخل وتخرج ليا في الهضرة؟ راه جاك نزيف. نزيف خارجي. شكون هاد النزيف؟ انا ما كنعرف حتى شي واحد بهاد السمية ما كاينش. اش من زيف ولا كشكول؟ انت دابا راه جاك نزيف حاد وخاصني نعرف الفصيله ديال الدم ديالك. فصيلة. برتقالي. اش من فصيلة؟ فصيلة بالنساء. هذا راه ما عنده لا فصيلة لا تصيله، هذا راه عنده فصل جنائي. انا بان ليا باش ما نضيعوش الوقت كنصحكم تشوفوا شي واحد من العائلة ديالو يتبرع ليه بالدم. لا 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 سي الطبيب، راه كيقول لك بعد من دمك لا يطليك. عائلتي راه الدقار وما عطاوش ليا، بقى يعطيوني الدم. واحد خالتي من نهار عقلت وانا هازه الظهر، عندي واحد الخالة انا خصني نحيد التريكو. لوسخ لوسخ. ياك. ايوا وانتم السي الطبيب ما عندكمش الدم في هذا السبيطار؟ لا، عندنا بنك ديال الدم. بنك الدم؟ كي دابا كريني غيولي تابع في الدم. وخدموا به. لا، بغينا نخدموا به فصيلة. ولكن ال système ديال البنكه طيح. بلا مسمين. لا، بلا رياح. ال réseau ما كان، ال réseau ما كان. الله يهديكم الله يهديكم، واش كتسحبوا انتم هذاك الدم اللي كتجيو تبرعوا به كنبيعوه؟ خاصكم تعرفوا كل نقطة ديال الدم تقدر تنقذ واحد من الموت ويبقى عايش فرحان مع ولادو ومع وليداتو. دابا باش ما نضيعوش الدم، استغفر الله العظيم، باش ما نضيعوش الوقت خاص شي واحد يتبرع عليه حيت عنده نقص في الدم وهذا الشيء كيأثر على الخلايا. يا ودي خلايا الله وصافي، راه ديما كنقولها لهم. سي الطبيب هذا راه ما عندوش غير نقص في الدم، هذا راه عنده نقص في كل شيء. داك الدم اللي ناقصه هو راه كيطلعوا لي انا. فين كنطلعوا ال tendance؟ لا، هو كطلعوا السطح. انتو ليا بحال مطلعين عليا. وحنا راه مازال مهبطينها. وهبطيها قبل ما نجي نهبط معاكم ال niveau. تهبط لك ال niveau بالدماغ، طلع لك ال niveau بالدماغ، هذا ما كان. طاليس في هذه السلسلة صراحة تقدر تكون من افضل السلسلات اللي فاتوا في رمضان هذا. يعني كانت مواسم قبل، ولكن حتى نسبه يعني كما نقولوا حنا الضجة اللي عملتها هذه السلسلة اكثر من سلسلات واحد اخرين اللي فاتوا في التلفازه. على بها كان كما شغل طالب عليها بزاف، على بها قررنا نديروا عليها réaction خوتي. غادي نكملوها كاملة ان شاء الله من اول حلقة اللي انا بادين معاها ثاني حلقة حتى لاخر حلقة. ما تنساوش انكم تابوناو معنا في القناة الجديدة هذه وبارطاجوها مع اصحابكم. نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.